كشف نشطاء بمدينة الناظور عن اعتقالات في صفوف داعمين نشطاء حراك الريف بالمدينة بعد توقيف الدرك الملكي لأحد أبرز منشدي الشعارات الداعمة للمعتقلين على خلفية الأحداث الأخيرة التي عرفتها مدينة الحسيمة. وأفادت ذات المصادر أن المسمى أحمد سلطان قد نشر تدوين فيسبوكي عشي اليوم يخبر فيها أصدقائه أنه يوجد بمقر الدرك الملكي بإحدى المناطق المنتمية لإقليم الناظور. ويأتي خير الاعتقالات الجديدة تزامن مع تواصل الوقفات الاحتجاجية الليلية المتفرقة بمدينة الحسيمة للمطالبة بالإفراج عن المعتقلين المحالين على سجن عكاش على ذمة التحقيق. لا تنسى الاشتراك لكي يصلك كل جديد.